المحسنين. كاميونات كيحطوا لنا فابور، مول ال nébuleuse فابور، كلشي فابور. وهاد الناس اللي عندهم الغرض شي حاجة هما يجيو يتقدموا. هاد الناس رحنا درنا مطالب، مشينا عندهم، ما قصرنا من جهة، ولكن حنا هاد المحسنين هما اللي كيديروا لنا معنا هاد الخير هذا، وهاد الناس هما كيتعرضوا لنا لهذا الخير. شكون اللي كيتعرض لكم؟ هاد السلطات كاملة دابا كيحرسوا علينا البوليس، العدالة والتنمية هي اللي كدير لنا هاد المصيبة. علاش؟ ما عرفناش علاش اسيدي، ما عرفناش شنو عندنا معاهم. ها انت كتشوف، ها انت هاد الناس، هاد الكاميونات حتى ريال ما كيديو. ها انت شوف. سبيل الله. مصيبة هذيك حلا صافي. ها الطريق ما بين ايش؟ قصر البير وقصر البير. هذه فيها اكثر من 27 دوار من هنا حتى لل barrage. وكل شيء كيتوقف فيها، وكل شيء كيدور ليه فيها كيهودوا الناس ديال البوادي، فيهم عندهم الحليب، عندهم الخضرة، عندهم الدجاج، عندهم الكرموس، عندهم الخضرة، عندهم البقر، بيها شي غاية. هاد الناس هادو السيد المجلس البلدي خيرو مشينا عنده وجوج الخطرات هو كيدي من عندنا الاصوات ديالنا وجوج ولايات وكنتعاملوا معاه، ومع ذلك مهمش هاد الدوار هذا، مهمشو علاش ما نعرف. عندنا ال barrage السياحي، عندنا منطقة من هنا خارج الطريق من هنا حتى الوزن، وشي حاجة ما شفناها علاش ما نعرف. مشينا عنده، مشاو عنده، مشاو عنده، شي حاجة ما كاينه. ملي كنقولوا له، ملي كنمشيو نهضروا مع صحاب المسؤولين هنا على هادشي هذا، كيقول لك اسيدي دابا نعدلوها، دابا نعملوها، دابا هذا. وهاد المنطقة هذه كلها بلاد، هذه كلها ارض ديال الفلاحية ديال قصر بشير. درنا السد تمايا ولا كيهود علينا الماء ديال الفيضان، ديال الشتاء، ولا لنا الارض هنا صحويه. جات المدرسة لهنا حيدوها، جات المدرسة هنا كانت تكون هنا اعدادية حيدوها. وشي حنا ما.